السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هنعمل فروت سلطه او سلطه الفواكه او الكوكتيل باسهل طريقه ممكن، وباي فاكهه موجوده عندك في البيت ممكن تعملي الوصفه دي. كان عندي 2 مانجا و2 تفاح وحبة عنب أحمر وحبة عنب بناتي الأصفر، وعندي فراولة فروزن. هم دول اللي هستخدم فيهم الوصفة. همسك التفاح هقطعه مكعبات وبرضو المانجا برضو قطعتها. هنبتدي بقى نعصر الفراولة ديت فروزن، أنا كنت مخزناها قبل كده. حطيت نص كوباية سكر صغيرة، وبعد كده هحط برضو نص كوباية مية. انا عايزة العصير يبقى يعني متماسك، يبقى تخين شوية، وهنا العصير لازم يكون تخين في الوصفة دي زي ما انتم شايفين بالشكل ده. ضربته بقى بالخلاط وبقى تخين معايا بالشكل ده. مسكت بقى المانجا قسمتها نصين، يعني عصرت يعني منجاية واحدة وسبت منجاية عشان هقطعها مكعبات. برضو نفس الكلام، هحط حبة سكر صغيرين، والسكر هنا اختياري، ممكن تحطي عسل، ممكن تحطي سكر، وتحطي السكر اللي انت عايزاه. عايزاه مسكر قوي حطي سكر كتير على حسب الرغبه. وبنفس الكلام برضو نص كوبايه ميه، وهضرب عصير المانجا، وبرضو عايزاه تخين زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه يكون تخين بالشكل ده. كده بقى هجهز المكونات. قطعت المانجا مكعبات كده، وحطيت الفراوله في كوبايه والمانجا في كوبايه، وحطيت العنب الاحمر والتفاح المتقطع والعنب البناتي. دي المكونات اللي انا هعمل بيها الكوكتيل بتاعي او الفروت سلطه بتاعي. هبتدي بقى كده ايه، انا ممكن كنت اخلطه على بعض، بس انا يعني ايه حبيت ان انا اعمل طبقات احسن يعني. إيه، هحط بقى المانجا من تحت زي ما انتم شايفين، وبعد كده هحط مكعبات التفاح. ممكن تحطي زي ما انا قلت قبل كده، يعني ممكن تحطي المكونات دي كلها على بعضها وتقلبيها كلها ببعض وتصبيها بقى في الكوبايات. بس انا يعني ايه حبيت ان انا اعملها طبقات زي ما انتم شايفين كده. عملت طبقه مانجا، وبعد كده طبقه تفاح، وبعد كده طبقه العنب الالوان، وبرده هعمل برده طبقه العنب البناتي بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وبعد كده هنزل بقى بعصير الفراوله. شايفين عصير الفراوله عامل ازاي تخين عشان يعمل معايا طبقات، عشان يبقى طبقه المانجا من تحت وتبقى طبقه الفراوله من فوق، يبقى ايه ما يبقاش متخلطين على بعض. لان لو عملنا العصير خفيف هيتخلط كله في بعضه، فالالوان هتبقى داخله في بعضها مش حلوه. فاحنا هنا العصير هيبقى تقيل شويه عشان نعمل الفصل اللي انتوا شايفينه دوت. كده بقى ايه حطيت المانجا بقى كده على الوش وزي ما انتوا شايفين. إيه، وخلصنا بقى. عملت معايا الكميه دي ما شاء الله، كانت كميه كبيره جدا، طعمها يجنن. فروت سلطه كده طبعا في الجو الحار ده حاجه لذيذه جدا، حاجة كده ترطب على القلب. وأهم حاجة يعني الوصفة دي تنفع بأي نوع فاكهة موجود في البيت. لو عندك أي نوع فاكهة أنت بتحبيه وتفضليه اعمليه في الوصفة دي، مش هتقول لأ. وبكده نكون وصلنا لآخر الفيديو. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تدعموني بلايك وتشتركوا في قناتي، وأشوفكم في وصفات كتير إن شاء الله. مع السلامة.